Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais travailler avec vous le chapitre numéro 3 de la boîte à merveilles. إذا عجبكم فيديو ما تنساوش ديروا لي لايك، كومنتير وابوني باش يوصلكم الجديد. حاولوا تبقاو معايا من الاول حتى الاخر ديال لا فيديو. Alors on commence le travail. Donc بالنسبة le chapitre numéro 3 أول événement عندنا هو le retour de Sidi Mohamed Omsid. Donc Sidi Mohamed شفنا في le chapitre numéro 2 أنه était griffé par un chat. Donc مشى لواحد لو سانكتيور ضريح مع الام ديالو اللي هو سيدي علي بوغالب. واحد القطاق مشاتو في الايد ديالو. دونك هنايا ابخي 2 جور اي دمي دو روبو سيدي محمد خدا يومين ونص ديال لو روبو ديال الراحه من المسيد. لو ناراتور retourne au مسيد لو فوندردي ابخي ميدي. دونك فحال اللي خدا لو ميركودي لو جودي اي لا ماتيني دو فوندردي، يعني خدا يومين وحتى الصباح ديال نهار الجمعه. La reprise des cours lui procure un sentiment de soulagement et de liberté. Donc سيدي محمد ما كيحس بالراحه حتى كيسالي لو كور ديال لا ريسيتاسيون ديال الحفاظه وديال القران، عاد كيحس واحد لو سنتيمون ديال الراحه وديال الحريه لا ليبرتي. En rentrant chez lui, سيدي محمد ملي رجع من المسيد للدار ديالو دار الشوافه، il est émerveillé par la lumière d'une lampe à pétrole. Donc سيدي محمد تفاجئ étonné surpris bouche bée par la lumière d'une lampe à pétrole. Donc سيدي محمد غير دخل لدار الشوافه لاحظ واحد لا لوميير، واحد الضوء ساطع ديال واحد لا لامب ا بترول. لا لامب ا بترول هي كيف ما موضحه في الصوره، واحد لامب، واحد كنقولوا حنا لامبه ديال البترول كي اكلير لا شومبر دو فاطمه بزيويه. دونك اللي كانت كتضيء الغرفه ديال فاطمه بزيويه. حنا ديجا شفنا ان فاطمه بزيويه سي سيل qui partage l'espace avec Sidi Mohamed au deuxième étage. Donc حنا شفنا ديجا انها هي اللي كتشارك ليطاج مع لا فامي دو سيدي محمد. Après le dîner, donc من مورا من العشاء تعشى سيدي محمد et sa famille, sa mère demande à son père de lui acheter une lampe semblable. C'est-à-dire ان لاله زبيده هنايا حسات واحد لو سنتيمون ديال لا جالوزي ديال الغيره، حسات بشويه د الغيره وطلبات من لو بير اللي هو سيدي عبد السلام انه يشري لها وحده فحال يشري لها اون لومب ا بترول فحال ديال فاطمه بزيويه identique à celle de Fatma Bzouia. Le père ou bien le lendemain le père revient avec la lampe. غدا الاب ديال سيدي محمد استجب للرغبه ديال الزوجه ديالو اللي هي لاله زبيده وخدا ليهم حتى هما اون لامب ا بترول. Donc هذا c'est le premier événement qui marque le chapitre numéro 3, c'est l'achat d'une lampe à pétrole pour لاله زبيده. Le deuxième événement اللي عندنا هنايا هو c'est un événement inattendu، واحد الحدث اللي هو غير متوقع. c'est que زينب disparaît. يعني هنايا عندنا واحد الحدث رئيسي في هذا لو شابيتر هو لا ديسباريسيون دو زينب، الاختفاء ديال زينب اللي هي الابنه ديال لاله رحمه ودريس العواد. alors qu'elle accompagne sa mère à un baptême. donc شنو هما الظروف اللي اختفت فيهم زينب؟ هي انها كانت كترافق الام ديالها لاله رحمه، الام ديالها لاله رحمه لواحد الاسبوع حفل العقيقه، دونك وتلفات ليها في الزحام etc. Cette disparition devient une occasion pour لاله زبيده de se réconcilier. donc هنايا بحال كنقولوا هذا الاختفاء كان واحد الفرصه مناسبه لاله زبيده باش انها تصالح se réconcilier. عندنا هنا لو فيرب se réconcilier باش انها تصالح مع رحمه. علاش؟ حيت حنا شفنا ديجا في لو شابيتر نيميرو 1 انهم دابزوا على لا ريسيف، على الغسيل ولا النشير ديال الحوايج. Cependant, le narrateur qui n'apprécie pas la petite fille, le narrateur اللي هو الحاكي الراوي ديال القصه سيدي محمد، qui n'apprécie pas la petite fille، ما كانش اصلا كتعجبو زينب، ما كانش كيحملها. on a déjà vu qu'elle la trouve bête، كان كيشوفها انها بليده. et attristé par sa disparition، ولكن حتى هو حزن الاختفاء ديالها. la mère du narrateur se rend alors accompagnée de Fatma Bzouia. donc هنايا غادي نشوف واحد لو تيم très important اللي هو la solidarité entre les voisines et les voisins. donc هنا غادي نشوفوا التضامن ما بين les voisins et les voisines. علاش؟ حيت كلشي كيخرج يقلب على زينب باش يلقاوها. وهنايا حتى لاله زبيده نسات الخلاف ديالها مع الله رحمه وخرجت مع فاطمه بزيويه شي مولاي ادريس. دونك هنا عندنا اوسي واحد لو تيم بريدومينون اللي هو لا سوبرستيسيون،
الشعوذه مازالين هما في هذه الحاله هذه ديال الاختفاء والحزن. هما فاش فكروا انهم يمشيو لواحد ولي صالح باش انهم يدعيو معاهم باش يلقاو زينب afin de prier pour le retour de Zineb. Finalement, في الأخير, les deux femmes retrouvent la fillette dans un asile. Donc في الأخير, les deux femmes, c'est-à-dire لالا زبيدة وفاطمة بزوية, لقاو la fillette اللي هي زينب dans un asile اللي هو واحد الملجأ. لقاو زينب تما في ديك الملجأ. Donc هذا هو le deuxième événement marque ou bien qui marque bien sûr le chapitre numéro 3, c'est la disparition de Zineb. L'événement numéro 3 aussi, c'est un événement très important. Le jeudi suivant, Rahma organise un repas en l'honneur des pauvres pour remercier le Dieu. Donc on a l'organisation d'un repas pour remercier le Dieu afin bien sûr de retour de Zineb. Donc on a لاله رحمه باش انها تشكر الاله. نظمت واحد الغوبا كنقولوا لها حنا بالدارجه صدقه، يعني دارت واحد الصدقه باش انها تشكر الاله ديالها على العوده ديال البنت ديالها. لو بير دو زينب انفيت بليزيور مونديون. لو بير دو زينب اللي هو بيان سور دريس العواد انفيت بليزيور مونديون، يعني حاول انه يدعي لهاد الصدقه مجموعه من الناس المتسولين ا بارطاجي سو روبا باش انهم يبارطاجيو داك لو روبا. ابري لور ديبار ملي مشاو فحالهم رحمه اكوي لي فوازين. رحمه بدور ديالها ملي مشاو هاد لي مونديون استقبلات لي فوازين ديالها الجارات ديالها باش تشكرهم على الوقفه ديالهم معها في هاد المحنه هادي. اي لور اوفر دو ديليسيو بلا، وقدمت ليهم واحد الاطباق اللي هي لذيذه. لو ناراتور مونج افيك زينب، يعني سيدي محمد بقى كياكل مع زينب واخا ما كيحملهاش ولكن هو مهموج، ما بحال اللي نسى داك الاحساس ديال الكره لا ان انفير زينب. بوي لو سوار وفي الليل il devient triste. سيدي محمد كان في النهار مزيان ولكن في الليل بحال يرجع ليه داك لو سنتيمون ديزولاسيون، لو سنتيمون دو لا سوليتود ديال الوحده. il vide sa boîte à merveille باش انه ينسى هاد الاحزان ديالو. مشى لا بواط ا ميرفي ديالو حاول انه يخويها. il vide sa boîte à merveille et commence à rêver et à imaginer. وبدا عاوتاني كيحلم وكيتخيل داك لو موند ديالو اللي هو انفيزيبل، واحد لو موند اللي الكبار ما يقدروش يشوفوه، كيشوفوا غير هو. دونك حتى هذا c'est un événement marqué. C'est un événement très important dans le chapitre numéro 3. حتى لهنا كيكون تسالى لو شابيتر نيميرو 3 ديال لا بواط ا ميرفي. كنتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنساوش تخليو ليا دي بروبوزيسيون الا كان عندكم في لي كومونتير، وما تنساوش تدعموني بلايك و اوسي ابوني باش يوصلكم الجديد.